وانجو رسولي صلوات ربي السلام عليه حديث قرتي بخاري في مسلم أودي سنرت بسند إلى أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي وانجي من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر أبونا نمني ربي في قيا آخرات أمنوا فليقل خيرا أو ليصمت. أما خير يا دبة أما أوسو جرخين دبين قرتي الدو خطر دبين الدو همتو أبونا نمني ربي في قيا آخرات أمنوا namni rabbii tokkichaa fi guyyaa akhiraa guyyaa gartee eega qabrii duunee kaafamnu guyyaa akhiraa sanitti yoo amannu taate aboo rabbii tokkichatti namni amantu aboo namni akhiratti amantu amma khayrii dubbadhu amma firraus man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir namni rabbii tokkichatti amanu نمني قيا آخراتي أمنوا فليقل خيرا أو ليصمت. أما خيري دبة أما في الراوس يو خيرين دبة في الراوس قباتي وانا الدادا يادن كنتين نمن الرفسين كومنتي نمر رقزي خنتو يكتبني خطبمتي كومنتي نتي خنتو نخطبمتي yaanni amaanatti kannattu ni khatabama wanni ati dubbattu ni khatabama iga falyaqul khayran aw liyasmut abo rabbitti ni amanta eeni namana rabbitti akhirattu ni amanta eeni namana idan duba gartee waan khayri dubbaddu amma firraus hadisa riwaya muslim irratti ammalle waan jaw man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir فإذا شهد أمرا أبونا من ربي في قيا آخرات أمن فإذا شهد ويتارق أمرا أمريتك فليتكلم بخير أو ليسكت أبو يوان تك أغرت أما وان كيري دبادو أما في الراوس إرى قد خينيا دلي نتغرتي وان براد لينو ردلي الرب خينيا أفان خينيا دلينو الرب خينيا دلينو رامتو argufteenya salaanni salaannu soomanni soomannu maalajiin nuti goonu cuftee kasaaraa ajaa'ibaa keessa seenti idan duuba maalayaanii irraa fagaachuu waan faayidaa siin qabne waan bu'aa siin qabne namni kun gartee namni muslimaa tokko waan bu'aa isaan qabne irraa dubbachaa ooluun hin barbaachisu أخي وان فايدة سيك أبو رتي يرو تيفت وان بوا سيك أبو رتي يرو تيفت وان سيفيس بوا قبو حواس خيتي فيس بوا قبو ilmaan keetii fi waa cufaaf gartee bu'aa qabu irratti gartee biizii ta'i tanaaf rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi hadiisa riwaayaa tirmidii hadiisa sayyaarratti min husni islaami ilmar'i من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعني تولين سينما قرتي إيقا نما قربا مسلماتكو انتلا مسلماتكا تركه ديسو دا ما لا يعني وان فايدان كمني وان بوان كمني ما لا يعني ألباتي ورابو ما بكمالا يعني دابتي غرتي وورابو بكمالا يعني دابتي غرتي فوتو خو امتحان فتنا عجائبات زمن عجائبات زمن أدى قدف زمن عجائبا زمن نمني خون ويتقدى غرتي فوتو تنر عندبم فيديو خنا ورابو عندبم برسلا قدا برسلا وان سلا قدني قرتي نمني خون قرتي جزي نمني خون قرتي يو سر دوه
namni khuyyoo kamalee sirraatee gadda keessa jirta gadda ajaa'ibaa keessa namni jiru gartee waan arkeen dubbatu man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut aboo namni gartee rabbii fi guyyaa akhiraatti amanu amma khayri haa dubbatu amma haus min husni islaami ilmar'i tarkuu maa laa yaanii waan hin taane dhiisu waan faayidaan qabne dhiisi waan bu'aas hin qabne dhiisi naasawin haasoo bu'aas hin qabne komentiidhaan haasoo bu'aan bu'aas hin qabne kannin li'annahu maaliif jennaan maal jee rabbi subhaanahu wa ta'ala maa yalfidhu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid رقيب يراقبه ما يلفظ من قول يتلفظ جت فدن دبت خيريته شريته لا أتيد رقيب أتيد رقيب يراقب تاي كتب تاي كتب وانا جت تاي كتب خيريته شريته ني كتب نمرت ياسويته فيديو والكتيفته يادر كنته غافا قياما ولي قورمته سيدفتي غافا قياما ولي قورمته سيدفتي يا ربي انت نفابر غافيو مفار كتشوفي ما ليني تكو غرتي خطيك تو كنت كو هاوي او جيتي وما الى ذلك سنيفين نمخو فالشي سوداف نمنخو وان هاريو اركمالي غرتي نما في سلالو خنا قباوي غا خنا ديبستا خنوما ديبستا خنا قباوي ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب أتيد الرقيب يراقب أتيد برجل لا يفارقه بكتكت سيلا قرتين بو سيلا نف بكتكت لا يفارقه أبدا سراچين ديمو سنجي بوليسو ملايكان كن تايك كتب يو أتي دوغن غرتي بديدة ليدي دفتي توبة سيف ديسا خمرقاهم كيري غدبا خبتانكم شري غدبا ولهذا تناف روايات أبراني رت رسول الله صلوات ربي السلام عليه مالجي إن صاحب الشمال لا يرفع القلم 6 ساعات إن صاحب الشمال خجر بتات ينجرهن لا يرفع القلم قلم والفود زاجا سيك دابو يا موني توبة تنجريني إيجا قلم والفوريتي سيك قلم والفوري قرتي كانت سرتين كتب سيك قرتي أنقاتي دي أوني توبة رابو تنجريني يا أبو رابو توبة جان كمرقاهن رابو تكتبيني سان جان سناغيسو سان جاغي دي غيسي خنون توبة نگا كتب ديدلاين يجو وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين جي ربي سبحانه وتعالى أبوه وإن عليكم لحافظين حفظة أبو ملايكا قرتي واني سنجتا كتبوا جراتا ديرو وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين أبو ورا كتبوا جرا ديرو تا أبو واني سر جرا كاميرا سر جرا هيا كامباني خيني خانا كاميرا جرا أكنا في كنا إنان سينومته سيقاله سيقاله إذن دوبا وانجي ويتربي سبحانه وتعالى وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين أبوي سنقبا كاميرا جرا لا كاميرا قما نجرا أبو خيا كامباني تيتون كاميرا يقول لك كاميرا جرا بيا يو ديت خراج فر كاميرا انجرو مخينا شوف كاميرا انجرو خيو أتي واحد دقيقة واحد قط جلابه وندندين بكجير تود فنيس كمان بكجير تود شوف بكجير تود فنيس كمان مخلوق نيو كنته فكيف بالخالق خالق خيال لدو ربي سبحانه وتعالى نؤمه خواتك كغرتي سنبر باچفنه بكفين يو بانه غرتي بكتك جلابه وندندين مخلوق غرتي يو واحد غرتي كاميرا نغمسن ايس بك كنا ستريتي كنا
ammoo isa jira GPS kunoo biga kanaa jira deemaa qabaa fida fuudha harka وهكذا قال وإن عليكم لحافظين كاميرا سر قطم ميجر كاميرا لا يفارقها كاميرا سر چندم سين الدنبان إيقا بوليسو إذا وانجد تخنا مال لالنه وانجد نخنا مال لالنه سفيان بن عبد الله الثقفي توانجي ميادي سخنا جقسي قال قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأله عنه أحدا يا إرقماخي يا ميجي تكون عنجي إسلام ما غدت جتشان نم تكون غافني تقول بعدك قال وانجي الرسول قل آمنت بالله ثم استقم قل جي آمنت بالله ربي تيامنجي ثم استقم استقم على التوحيد استقم على العقيدة استقم على الصلاة صلاة الرد قرتي قد دابت ربي خي قبر توحيد خي قبر قل آمنت بالله ثم استقم الرب خيتيني استقامة قبر قلت يا رسول الله ما أخوف تخاف علي ميمال نرى صدات يناني فأخذ أكنك بالربه فأخذ بلسان نفسه الرب ساكنك أبي رسول الله صلوات ربي السلام عليه ثم قال وانجي هذا خنان سر رسول الله يا سفيان يا سفيان خنان سر رسول الله يا الرب كنباس الرب كنباس سبحان الله يا جرخين الرب كنباس مقالا الرب مقالا أجايبة مقالا تيك توك مقالا الربات مقالا تيك توك خيري تكنقبت يقولوا جرا قل ما قليل كيرنا تكيسا قرت أكنا يتا الربات دفا أكنا يتا وانسبوج سود أكنا يتا والجتا وانا دادا قرت سموه نجيك ايشو سموه نجيك إذن ما أخوف ما تخافوا علي مي واني أكان نرى صدات مال يا رسول الله جين الربا كان باسيتي الربا ساباسي رسول الله الإسلامي فأخذ بلسان نفسه ثم قال هذا خناس رسول الله خنخا جين إيقا أتدرون من المفلس صحابة ولك أبيتي أبو ديغا نما مسكين نما نبيتني جين إيه خاني بينا جانين نما منان كمني نما ميشا منان كمني نما مالكان كمني نما واتكان كمني خا مسكيني جانين أتيو كم يت إيه خنما ميشا كم أتيو كم يت نما مالكان كم أتيو كم يت نما منان كم أو بيغا أتيو كم يت أجارتين كم نمو يادواني سكيسي جلو کرتے هما يجو نما خنا يو غافت أو مسكيني نما ينيو يتي غافت كسين سيدي بيسا أتدرون من المفلس أبو ديغا نما مسكيني نما بيتني نمو غرتي وانا داد دايميف وانجئين أبو مسكيني نما من يأتي يوم القيامة بحسنات نما غافق يا ما حسنا حجي داندوف عمره داندوف سومنا داندوف سومنا غرتي سومنه ليلي دابته حجي غدي عمره غدي مدرسة جاري مسجد ميكا جاري صلاة زكاة خنته رحمة متأنفته يتاما قدسي يتاما مي كامباني يتاما غرتي غدابه يتاما شوفا غرغاري حسنا لال غاري غرتي وان غارا غيا فيديرو غافا يا مايتو وقد ضرب هذا خنانيتما وسفك دم هذا خنادي غسا غنقا وشتم هذا خناني الربسا واخذ مال هذا خنموري رافودتا الله خنوري رافود خنانيتما خنادي غسا غنقا خناني الربسا هذا تيما ريغود جان خنغرتي الربا هما سنين الربسا دليسو شوفا جذبه نددب سيغله ما ريبو خندمان شوف الرب نساخنو لما چچبا يرتو وان انجر اتخفنا غوتي وقتك سلطن توت جان نمرت عندي زيات شاشال مانته بعد يا لفتي بقى واتك اتي بقى سموته
horof jaan daleedu ka jirutti horofaat namaati namarratti akkana jaan calja maallaqa bookam qabaataadha bookam yoo dubbataniidha poolisa waa kannee hiisa wafi dubbataare cal sigale washatama haadha wadaraba haadha kanani arrabsa kanani tuma wasafaka dama haadha kana dhiigasaa gannaqe wa akala maala haadha kana horiisaa nyaate ya jarrigaa salfii dhaabbatana baagaafa qiyaamaa hasanaan tee gaara geessisii gartee pa awoo arrabakkaa jannata kiyya gartee jechaa deemu eessa jira abbaa kiyya dirree qiyaamaa irratti jannata kiyya wanni jaamaan jiru akka fedhe dalagee ulaan mataa lafa kaayeeti nafsii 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 jaan eenyufaan nabiyullah aadam wa nabiyullah nuuh wa nabiyullah ibraahim wa nabiyullah muusaa wa nabiyullah ciisa rasuula namu nafsii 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 mataa lafa kaayeni tokko hamataa ol qabee gartee jannata kiyya ja'u hin jiru nafsii nafsii yaaboo nabbina haa baasu arra dirree qiyaamaa tanamayyuu gartee nafsii nafsii ja'u san irratti wattaaddarri ati duniyaarra miite salfii kun olaan nauma gartee dur gizee zeeta fudhatan sukkara gizee qabalee fudhatan zeeta gizee fudhatan salfii seenaa boo daabboo gizee fudhattu nagarre salfii gartee sinaqanii salfiitti fudhattee deemta salfii dhaabbatan ala kanaaf irraa qican hasanaa isaa jechuudha yaa rabbi kun gurbaan kun akkana dhiiga akkana na ajjeesee kana miila na cabsee gaafa kaan ati yoo maal si godhe na arrabsee kana godhe ati yoo maal si godhe horii kiyya onni godhe ati yoo maal si godhe akkana godhe salfii seenaa fidaa boo salaata isaa fidaa salaataa hiramu dhume salaanni soomana isaa fidaa soomanaa hiramu dhume soomanni zakaa isaa fidaa zakaa hiramu dhume sadaqaa isaa fidaa ta'e inni gartee akkanat fidaa hirame hajji isaa fidaa hirame raymanni maxxanfate fidaa sowaaba hirame sowaaba masgiida inni jaaree fidaa hirame kamadrasaa jaaree fidaa hirame yaa boleessoo wani takkanafnee duwwaa ta'e salfiin ganaan dhiyaattu as tiiktoo kana gubbaa gosa namaa guutuu arrabsamoo kam gosa hattu gosa baalagee maarree gootu gosa kana nuti gosi teenya gosa gartee maarreeti nuti gosa leencaati nuti gosa gartee maarree mootii maarree jinniiti nuti gartee ilmaan maarreeti kanan joo warri keenyasi nuti ilmaan abbaa maarree nuti ilmaan abbaa miti qishoo tilka ummatun siin galtu ati guuta kalleenu tilka ummatun qad khalat ya rabbi lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum jarri sanilleen du'e manguddoon duute manguddoon tagartee warra jannataa taate warra ibiddaa taate dalagaa isiitiin kutte sigale lahaa maa kasabat isinillee waan dalagatanii isaanillee waan dalagatanii ta'eef walakum maa kasabtum isinillee waan dalagatanii isinii ta'e wannummaan isaaniin dhaadachaa ooltan hin jirtu dhaabaan urraa gad jee rabbi subhaanahu wa ta'ala isan duuba salfiin gaan dhiyaattu awoo fidaayira dhumate akka waan ja'uun rabbiin salfiin hin dhiyaattu awoo gurbaan gaa waan qabu fixate kaafunoo fixate maaliin irraa isinii fuudha yaa rabbi nuti irraa nuu fuudha atadruuna man ilmuflisiin kana duuba muflisii gartee deegaa namaa miskiina namaa yoo jaan kana jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi awoo gurbaan fixate maaliin isinii godha nuti irraa nuu fuudha yaa rabbi dilii isaanii akka jirutti irraa guuree salfii ilaa maayyitti dilii isaanii irraa guuree isarra fe'ee faxuriya finnaar ibidda keessa darbama kana gaa deegaan namaa miskiinni namaa kana billaa aleeka deegaan namaa miskiinni namaa kana arraba keenya kana yoom gartee naamusatti goona arraba keenya kana gartee yoom adabatti goona arraba keenya kana yoom cancallaa yoom fireenatti goonaa يوم الربا خينيا كان كنترول قونا بالله عليكم إيجا يومي مه إيجا ربي نمو كوري فتنانو تخيسير إيجا إذا أصبح العبد قبرتشي ويتغنم غنم فتح فإن العاداء هم نتشوفتي مالجت قري hidhiin ilkeen harki garaan miilli qaamni cufti kullaha tukaffiru lisaan arrabaan ittaqillaa fiina yaa arraba rabbi sodaadhu yaa boonuu kana awoo rabbi sodaadhu arraba nu alaa kun jirta ittaqillaa fiina
يا الرب ربي صداد بو فإنما نحن بك نتغرتي سيني غرتي سيتو قدافات ددمني قدافات ددمني يا الرب قدافات دين قبنا قدافات دين على خمجرة يا الرب ربي صداد حديث سيات فإن استقمت استقمنا يواتك أجلت نتكجل فإني وججنا يواتي جلت نتجلن يا رب نولاخن هيا قامني جزي كانتي قامني جزي كان ما قرتي الربان اتق الله جو خنا ميلا لبليس قامني جزي كانتي قرتي قامني برا جزي كان الربان ربي صداد يا رب ربي صداد يا رب ويتجو مي فتنبه بالله عليك ميلا مي قلت انت اللي دبيتها مي انا وجي قلت انت اللي مي يا جرخيني مي قلت انت مي قال لا يا جرخيني مال جدوب رسول صلوات ربي السلام عليه حديث سيات لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه لا يستقيم إيمان عبد والله قدين دابتو إيمان قربادا إيمان قبرتشا إيمان قبرتيدا قدين دابتو أبلو إيمان أبوم شيون سنبر إيمان سيجبادا هجابة سيجبه فتي نمان الربسيتو خرا ديمتو ذكري قوتي بكتيسو قرآن قراتي سيقله وان انتاني قرتي مالايانين دبتو قربانكم مالايانين دبتو خرا ديمو ذكري قودا بكتاوتي قرآن قراء وحساو نما وجين قبو نمان الربسو نمان ردي قرتي أفان ديرتو نمان ردي الربان ديرتو لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه قلبين قافة قد دابته زكي قبات قلبين إيمان نقرتي قافة إيمان قرتي إيمان جباك أبو إيمان جبان قلبي قد دابة ولا يستقيم قلبه قلبين قد دابته حتى يستقيم اللسان وانقا الرمني قد دابته قافة الرمني أدبك أدبه قلبيني أدبه دبتي مالف أسكيساي الرمني بر ابن قيم الجوزي وانجي القلب قدورنجي قلبينتون أكوتي راجي أكوتي فرادو جي قلبيتن تغلي ندم فتيجي واني سي خيس جرو شوف أتي نما خنا أسيد وطوك إلال أسيد موانتك وراني تلال أتي درانو نما كناتي أتي درانو غاف ميكان سراوسي غاف ميكان غرتي ونيجي غافا كنا زكنا غوتي سيقلي تكو ما قول في كان ترقو تلا مخيناك دي ترقو دي فو يتك هذه نقدر سيقله سوتو ما كلامه تو كنتو يتك مو ما كيادن سوتو ما جلس سيته فادس تب قوته دبيلان ألا ولي قالال سر كرادي سينجابر كتابه فايله جو فسي غنيت كسي اندزانو أكسي دبي أكجرو سي غنك آيچو تويته تو مالالتات سيقله توني أوكوتي قلبينتون القلب قدور تغليجي قلبينتون أكو أوكوتيتي وانسي خيسا جيرود دنف السنة وعربني مو مان كيا غرتي أوكوتي تنا خيسا وني خيسا أوكوتي خيسا وار شومو دنفيتو تنا شومو فلق يتو مالي نتشيخي حركان نيتي أفان كايتي لالتا أكبل چاته فخان مان كا فيدي مان كان فوتي نياتي لالتا الربني خن وانا اسكيس جروباس بالله عليك ترجمان قلبي تي الربني انتربريتر اگرتي قلبي دا وانا اسكيس غدون فته باتي ميغا غوتو اني غافا مدو سيوبسه غافا خان اللي كان انجته غافا خان كان يتي اتينما سيغا غورغا اكسي كيسا بافتي قبنويته هايا خلاص غافا كان غودي مني سي غافا كان تيمي هيدي فمسي غودي خلاص بقى كسلالت تشيكابي سيقله چیکاپی برا کسی کو نہیں گوتے پر کمپیوٹر بنائیتے کسی کا عمل حالتا میرے قلبی نمال لے چیکاپی کو تک إلال ورتيس تك إلال إيراس تك إلال وهكذا كان خيس جرايتشو إذن تنافو أنجي فإن اللسان يختلف لك مما في قلبه لا دو الرمني سيف هماراجي وان قلبي خيس جرو الرمني وان قلبي خيس جرو سي همارابا وان ميويتو تاتي وان أدويتو جتشا هداواتي جتشا مياواتي وان أتش خيس جرو سي باسا الرمني وان قلبي خيس جرو سي باسا بالله عليك وان جتشا مياواتي جتشا هداواتي إذن
تنافو ماليتشو لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه إيمان ني قبل تشاغ دين دابتو nga qalbiin ga daabattu qalbii kana bi dubbiin asi gaafa isin tasgabboyte quraana qaraate zikri ittiin goote qalbii taa'e khayri dalaki us barakana kuno gosatee arrabsu jirani tidhiisi hay ganda khee barakana arrabsu jirani atillee ka video daqiiqa 5 tokko waraabe ka maal taateeti sin jaabar sin dhufaa bar bilis sin dhufaa bar hay ati namaa gadi ati kutaa warraa baluutii gadi hay kutaa khee kana arrabsu jiran ati tiktok nagarre mee bani laal dhufee waayee si godha chee godhime ni seentaa kuno arrabsu jiran hay eenyu gadi bo fideetu marra wanni godha akkana gee maare وهكذا كان سيقول أيشو إيه نيوغا دياتي هاي إلمانا فماري دا إسين إلما ماري من تكي شودا وهكذا تنو مان دادا شو تنا ما أسر في دون برباكي سمي هنا قرأنو تلفت توبيا قرتي بيدو خطا يدون ودي منين ولا اللي نمني قرتي ولا كان والجبه ونجو خقرتي إسين كتا ماري إسين ماري يقابلو يسو وتكنا قر لفتي نجاه قبدي كله سبحانه وقرتي بوره كله سبحانه بوره كله سي بوره كله زكي يعني تاليلا زكي أسوأ بوره أكاسي بر كله أمريكا ترى تكويا تقوله زكي گندم مارام بوره زكي فساد أدادا سياساتين بوره زكي وان أدادا تين بوره وما إني بوره وما فرين بوره رفه كله eenyu gadi jabar eenyu gadi hay nama yu nyaanne dalaganne jiran nabar mare barkana bar mintiki shona kana bar hay eenyu araba yidan namu araba qaba hayabo wallahi wama jaibati du idan duba ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه الرمني جزء أدب قرأته قلبي لين أدب قرأتي الرمني جزء ناموس قرأته بس وام فيتو الرمني لا نوجا نما قرينا قرره لا جي أرك أبو ناركا باتي بريا الرب خيان جرجريتين باس شوف نمني قرين سوت على دبي أنا لايز قرأ اتيادي دبته وانت كبيت أجزء دبتو اتيادي درا الرب خيرين دفتي ونجين نما أمتي قرتي دفع دب ما قرتي وانا متونا ما نجوجر بقى ما أخلاق سات طب سر الدربه بر يا بوليس أربني سافر بومبي بر ميسايل هايبرسونيك نقرأ الملنجت أبو خياسن أما أبو خياسن نتنارسنا في الرأي جنمو شره يجو شري سافر الرأي والله لا يؤمنوا والله لا يؤمن جي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه قصدي والله نمن جي خاب وخسر قيل من يا رسول الله أبوكم كساري أين مكن يا رسول الله يعني سيقول emotional damage سنيبر كسي أجايبا والله أي أبوكم كساري خمو يا رسول الله يعني من لا يأمن جاره بوائك أوجه يعني شره نمو الله إسا شر إسا في الرأيقان الله إني جارتين إسا أفان ديرتي إني أفان ديرتا جولي إسا أفان ديرتي أتي واوني أنا كوشاجتي كو غرتي كو درولا ردي منا مالتات مالوني جذبة أتي كوتا كالي وني جتو يومتنا بعدي يارفتي أتي سيساري سوما أكمي سياسة لتنسيف ناتي ما جارتي ريو فرسي الرفس جارتين إسا جارتي تي جيلو تا إسيرا دفتي عربستي يا بوليسو صدا ثاني تي قرتي وان تكفتي النينجان شره بوايك أو يجو آية دوبا حديث ريف من المفلس فينا سنقرتي خمفلسة سنخمسكينا خجن سن سندران دبي أجايبا لالدو حديث سن أقومسو وانجي رسول صلوات ربي السلام عليه معاذ بن جبل نقافته وقد سأل معاذ النبي صلى الله عليه وسلم عن العمل الذي يدخله الجنة
ويباعده من النار يا رسول الله ميدا لقى جنة نيتو تيب الدر أنا فقيستو نايمي جين انظر رقي فرق جلوتي إيه دلقى جنة نيتو نما يوني فين أبر والله وبالله واني أبليانك يما استطيع سنيف سيقال دلقوا ما جنة نيتو لبربادة تشوفي دلقى قرتي إب الدر أنا فقيستو لالا تشوفي أكس مقسيم يا جرخين واني موان كان رقي فنوف الربا خينيا قبتشون جنة نيتي الربا خينيا قال لكسون إبدا نيتي الربا خينيا وام فيريتشون إبدا نيتي الربا خينيا زيبات تقولون يخاو هدونو انجلت تقولونو جنة نيتي اتلوفنا على لدو خلدوا معاذ بن جبل رضي الله عنه صحابان ارقما ربي يا رسول الله جين ها من أوديس عن العمل الذي يدخلني الجنة جلقا جنة نيت نايم دلقا إبدا أنا فقيستو نايم جين جنني جلقان جنة السيجيستو صلاة صومنا حجي دقودا ربي توكيچ دورا ربي توكيچ غبرودا دورا غرتي ترى غرتي تويدا تنمنه تويدا سلاو ربي تيامنه سيغله ربي تيامنو غرتي دورا ربي تيامنامي صلاة صومنا زكاة خنچو سيغله صدقة خنچو سيغله حجي غدو خنچو فايمف همه فيتي غرتي وتوبا غرتي اسلام ارا وذروة زنامي غرتي جهاد غدو وانا دادا هميتي ثم قال وانجي الا اخبرك سيمو يا معاذ وجين خخنا شوفه ولك ابتو سيمو جين خخنا شوفه سومناس ولك ابتو خاجيس ولك ابتو جهاداس ولك ابتو صدقه زكاس ولك ابتو خيري شوفه ولك ابتو خنا شوفه ولك ابتو خنا شوفه سيمو خنا شوفه ولك ابتو قال بلا يا رسول الله اين ايمخا خرا غبابه ديمنا سيله فاخذ بلسان نفسي الربق بماس رسول الله صلى الله عليه وسلم الرب ساق بيتي كف عليك هذا يا معاذ يا معاذ كيا الرب ما خنا قبد جين الرب ما خنا في الراكبي فقال وانجي معاذ هاي وإنا لمؤاخذون بما نتكلم هاي وان دبنوني قبمنا ده تاني نغرو ودبين تنا كم بليزو هاي وان دبنوني قبمنا الغا كنو موازي غافت الى الصحابه ارغما ربي اما اسكي ساندا بموبر هاي او شيخ موان اسو نجوبا تبقى متنجچودا خيري اسو تو خيري سيف كتبمتي شري اسو تو شري سير كتبمتي تقول وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به هاي وان دبنوني قبمنا يا رسول الله جين فقال وانجي ثقلتك امك يا معاذ ايون تسي هدبدو مجا ها أيون تسي هدبدو إيجا يا معاذ وهل يكب الناس في النار على وجوههم لقي فرق جلوت وهل يكب الناس نمني ويقرتي سينا إبدا على وجوههم فول سانيت أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم وما عرمني ساني هو مشتيني مخنبو فولا قرتي فولاني بدج سينو جرو فولان جهنمي غورمو جرو وهم عرمني ساني هو مشيني متي معاذ كي جمال تاتي أبا معاذ رضي الله عنه هاي الرب ما خنق وان عرمني هو مشيني متي خنمني قرتي بدج عرمو جرو معاذ مالتاتي يا معاذ يرخين حديث خنا مي كم غونا مي حديث خنا كم غونا قصلاتاس سومناس خنا شوف حجيس جهاداس شوف ولسيق ابو نجيا سيغودو خنا قف لالو سلاني نجيا سيمباسو سومني مال خو شفتي مال بنا ربا خيدي نما رب ساولته مالف وان دلي دو صاف كي جيرته دو سيام بيسه جبر سومنا خيدو وان بيسا صلاه خيدو وان بيسا حجي تدو وان بيسا إيجا حسن البصري لقاف توكو وانجين يا حسن أبلو توكو بركنا سياما جرا إنان مي والله دي فا أكنا قاجيتي تميرا قرتي هو هديات أنا قيسيف نما سياما جرا جاني هدية ورو دفي قيسيف حسني سير قجين دي بنت قيس فياده هو حسنا سا قرتي غاري إسا ناكي جرا أن اللي تميرا خنان قرتي هدية خناف مال يتمين ماتت
ما جت أنا ما لانجي بركنا سينجي كنا سينجي يون ستي مفا غاسري كيسكا ما لانجاي ما رسا كنا أقوله من تكشوا كنا أتو دو برين دقيفتني برا ولو تكوان سينجي ما لانجي هذا سامر ري أقوله شوف بالله عليك دو بر وان جيرون دقيفتين ربما أنا بقول بر وان سينجي بر أكنا كنا بر تولتو ده دوبته لا لم نقرين بر خطر أبر أو خيان سوان إني سينجو سلا لقى إسيا مالجا هاي علمي ما ريكون مالجا بركة سينجن ده بركة رجع بركة نكنا توانا غاري سر دوبته هاي كذيسا هاي واني باتي سني ديفيس تاما هذا سات عارف سني ديفيس تا وان سن تو سبيدي ندربه هاي إندا جيفتين نما غرتي وفي سيقله خبر فاسق غرتي نما وفي واسط تيمو نتيني منجي لا بيجي شوت لا ستوب هاي مال تو أره پر وہ خیان تو کروان سینجے مال جے جلان فورين لا بيجي شوت ستوب بق اولي وانت كشت الفيديو شو نجي اركت ادلين خيس غي نجيتا سماجي تازوني اخي مال في جيتا وانا من سينجا وانا من غرتي ستيمو ما في جيتا كومنتي لالته ما في جيتا وادبچو فيتامي وان دبدو كومنتي نمال لالين خسير رفسو تديس أمسي قال خلاص يوني أتي دبت وان هكذا أتي نمني وان فري أجو نمنا الرفسينات نموان توكين وهكذا أتشبوتا كات ولي قرتي وان تكسيت فيت وغي يانسن نوانا وان دقيفتو هيا يسوا وين تيجي الناس يا الرفس قال أكا قرتي عمر بن عبد العزيز تكون تدفع يا أمير المؤمنين جين إن فلانا قال في حقك كذا وكذا جين لقي جين سيقال أتيو غرتي يو أدون وني أتيا تتون كجيبة تاتي جين وني أتيا تتون كجيبة تاتي ربي ننتي مجين يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا إن جاءت فاسق آجين ميرا كيف سيقال فاسق آجين يومو سيقال أتي غرتي وني أتي يتتو يو دوغاتاتس سيقال ولا تطيع كل حلاف مهين مشاء بنميم نجي ربين والله يقولوا كلا سنجي والله مشاء بنميم نما غرتي ولديرتو نما غرتي ولديرتو سنتاتا جينا تيو دوغاتاتس وني أتي فيتو تنافونا مولي تندريني وان فدي أنا انجو ديمسي وإن شئت عفوناك جين يوفيت مودي فما سيغونا جين على فويا أمير المؤمنين تنديبو دي فما ناغوري جي ولي تنديبو شوف كانت سريسي تنما ديرتو سينا عرّا وين سيني موديما مارين تو كنا جي ماري غندا عرّبسه منتكي شو ماري نكنا جي فيديو سنگرتے يو كم تكاته نما مگرتے خوما ميكا گرتے شير گور نما كم ميكا لايكي گور لأنه وان الربا نمني نفر وان قال الله قال رسوله جو فيوي واتكم وان الرباتي في وان گندماتي في وان غوساتي في وان گرتے كككككرني فيوي سيدو أما سيقال أكا سيقال مالي نمني نما الله لغايو الربا خيسان نكين شيخ مال تاتن سيسن إسن دبيني سنين قلتوا هاي شيخ أتوكو الربا يو خيسان نكني گرتے وان دادا دبتا ملي نمني نما الله كلام دي شغرتي أبو شيخ ديجي مغالا كيس ديبيتي أمتا غرتي نغادي تنا خخچا واغرغر والله يكونوا نمباس والله يكونوا ربشري نمباس يدي بقى هورو ربا فريتي سيتاچا اركا بيتاچا هورو بقى فرو ربا فريتي هاي هورو فونكا خنت هاي ما خاطا كوي ربشري يتيتو مچورتي نستو مالف كختا خختي ديبيتي والله يتي خختي ديبيتي مالف ربا فري غرغرتي والله ربشري يتي هاي شيخ خيرا كم كفل ريو كختين سيله يوم كختين نمنين بيتو تناف غرتي ورا غرتي بي ويتواغور غورو خختو بوريكا برخا غرتي ربين كيسافور نمدلينا مالك برخانا غري جادو غويا خان اكسي ورياس غبا داوا غرتي داوا غدو داوا شيطانا اس غبا وادبتو الشيخ عربا يو خيسن نكين بر نمني لالو دوغا نمني لال سري وان دوغا جت يو عربا خيسن نكين يو غرتي وانا دادا نمان الرفسين يلا
وانا جايبه وانا نمني قرتي وني جنة لاي نمني فد ويجو سيقول جرات أنا أفو خطر عظيم خطر الربا خيجنا كنا يوم سريفن يوم الربا خيجنا كنا سريفن يوم الربا خيجنا كنا مرقد تيسنا سيقول الربا خيجنا كنا يوم فرينة تكون ربنا واسطر ربنا واسطر مالف نما يقرتي خيري دلينان واحد بالله سجر أنت يا ربنا أرارم يوم مدورة قرتي الربا قرتي سري دير دلله ديفهم الله ناقورا أصناتي ينار كام فتنا فيفو واتو كون كبا قال واتو كون سنون الراكي بلا موفقاني سنبيهو أما سيقلته تنافو يون قرتي سنتي دانغا دبرله ديفهم ناقورا والعجب جي ابن قيم الجوزين أن اللسان يهون عليه التحفظ ماذا كيف وانا جايبا بيدا قول بيا جايبا هذا كيف والعجب جي وانا جايبا جي أن الإنسان المنا ماغن يهون عليه سر التلاف تراجع التحفظ والاعتراض الرباساتي فجو تقول لكي الربامتي تيفمو من أكل الحرام حرام يأتشور أني تيفماجي الربامتي دابر الربامتي ديسي حرام يأتشور نتي فماجي بو ونكون حرام وكون ربا إنيات ونكون فومبوركيت إنيات جاجي والظلم ظلمي رايل نتي فم أبونا مميدوان وظلمي حرام سيقول ظلمي حرام الظلم ظلمات اليوم القيامة جي رسول الله صلى الله عليه وسلم وظلمي حرام أن من ظلم جا لما جيغا صدفة زنا أبون زنا نقول زنا حرام ولا تقربوا الزنا جي ربين أن زنا نقول جا ميك أكل الحرام حرام نيادو جديدا ربا نيادو جا حرام نيادو تاك لما ده نمن زلمو جا نمن زلم لما جي صدفة أني زنا نقول جا حرام لما لبنا ولا تقربوا الزنا نجي ربين سديجي أفرفا السرقة أبو هاتون بو غاري متي هاتون غرتي غوبو سنياتين نماسيناتين ديسي ميك أفرجي وشرب الخمر فرشو ندوغو فرشو نرامي هاي شن فرشوني سرامي جا هايا وانا بدو سلالو فيلم حرام سلالو سيقال حرام ولا حرام لاليبو بابا ويجي قبض يبقى قبضي خنا شوف افتيسا جابا خنا شوف افتيسا 100% هايا وغير ذلك جي ابن قيم خننتين اللي دو افتيسا جي اموجي وانا جايبا دا كيفدا ويصعب عليه التحفظ من حركات اللسان الربساتي فچو موندن دوجي دلا خنرا حرام الرا افتيسه ظلمي نما زلمو ديسه زنا را فغاته واهتو را فغاته سيغلال فرشو دغو را فغاته حرام لالو را فغاته اكنا جينا منتق اكنا جينا من زلم ولكن مو الربسا خلاني الربس خنا مالغون الربسا كنترول غدون دندوجي يا جرخين إلا همان كان بو هذا الذي أوردني جهنم خنا خايب الدنا لك جاء أبو بكر الصديق كسيكبت رسولك كسيكبت صلوات ربي السلام عليه خنا كبي يا معاذ كابي خنا سفيان بن عبد الله سفيان اللي خنا كابي سفيان بن عبد الله الثقفي كابي خنا جين حتى ترى الرجل جي يشير إليه بالدين نما قرتين نما ديني يتولي جلال ابن قيم الجوزي جابر نمنخن نما ديني يتو والزهد نما قرتين دنيا رادن تانكم الزهد يتشون دنيا رادن تانكم دنيا ني دلقتا إمو دنيا يدو قرتين آخر عمله دنيا تقرتين بيزين تو إمو دنيا ني دلقتا بر دنيا زهد يتشون بر دنيا دن تادبو يتشو ملي إن دلقتين جتشو متي دلقتشو كبا نمنيني والإباد إبادة قرتين كجابا قول وهو يتكلم بكلمات من سخط الله والرب دلنسيس دبدا لا يلقي لها بالا دنتار رانكب ميزان الرنكاي وان انتان دبته جهنم الدربم وان انتان لاقته ابد الدربم تناف وان جي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه قال الرجل والله لا يغفر الله لفلان جي ورلم غربا حديث لكچا خنان غولمنا لا تا سانين جيسو غربا ورا بني اسرائيل توك ورا بني اسرائيل يهودا ورا ندراتي توكو اكار ربي غبر توكو بدي دلغ ميرا جيفت
tokko akka rabbi gabbara tokko badii dalaga akka rabbi gabbaru kun ka badii dalagu kanatti dhufee ittaqillaa aksir aboo rabbi sodaadhu gabaabadhu aboo rabbi sodaadhu gabaabadhu jaan bar khadawa khatti godhu kun nama akka rabbi gabbaru halkan leelii dhaabbatu gartee khayri ajaa'ibaa dalagu nama ajaa'ibaati nama gartee waa beeku jechuudha abid nama akka rabbi gabbaru mucaa saayibata gurbaa kana gartee numa harka guyyuu ittaqillaa aboo rabbi sodaadhu aksir jaan sigale rabbi sodaadhuuti aksir gabaabadhu jaan ammas ajaa'iba rabbiinis fidee isaa badii jiru faatti dhufa ammas gurbaan kun aboo rabbi sodaadhu gabaabadhu guyyaa lamaffaati sadaffaa akkasitti arka aboo rabbi sodaadhu gabaabadhu wallaahi laa yaghfiru allaahu laka jeen wallaahi rabbiin siin dhiisu jeen wallaahi rabbiin jannata sin naqu jeen laa ilaaha illa allah eegi gaa dubbii hora tiiktookiin sitti hima wallaahi rabbiin siin dhiisu wallaahi rabbiin jannata sin naqu jeen waytuma san malaa'ikaan jara lachuu ruuhii ajjeestee ruuhii irraa fuutee ruuhii isaanii gartee rachuu rabbi bira dhayte khalaas gaafate rabbiin dhaabeeti as dhaabee hay egaa boleesso man dha allazii yata'allaa calayya annii laa aghfiru lifulaanin maali bo hay sii beekaa ani abaluuf gartee kaan hin araaramne sii beekaa kaan jannata san dhayne sii beekaa bane siraanon deemit gabaa jechuu bar dubbiin pirezidaantii tokko xaqlaa ministeer tokko gartee maanee kanaan godhu boo dalagaatii yeseenta eekoo yenee siraano kun dalagaatii yaada dalagaatii yekeessa sin naqu sin jaa makluuqni duniyaa tanarratti akkasii bar this is none of your business sin jaa nagadheeti faranjiin dalagaateetii miti yaantee siraa arlam dalagaatee beekadhu qiyaasa kee beek rabbii guddaa gartee wallaahi rabbiin siin araaramuu والله ربي جنة سنقو جين أكز جتة سي بيغا وما جي الله ربي سي بيغا آتي خبدي دلقو ديم سيارارا مي ديم جنة سين آتي ديمي بيد سين آتي خكنا جي ديمي بيد سيني جين أبو هريرة رضي الله عنه وانجي والله ميدا قيفت أبان هريرة وانجي أبو هريرة تكلم بكلمة جي جتشتوكو جي أو بقى الدنيا هو آخرته جي جتشي توكيتشان كن دنيا ذاتي في آخرة سار كبليست لا إله إلا الله جتشي توكيتشان كن آخرة ذاتي في دنيا ذات بليست حجي نسابت صومن نسابت جهاد يوغو جهاد نسابت ليل نسابت مع السلامة ها تكلم بكلمة ندبت جتشتك أو بقت بليست دنياه وآخرته قلت ورتك توقيت ها إسي ربي نسينين ديس إسي ربي نسينين أرارم إسي ربي نقرته جنة سينين نب ورّي أسر راجو جيرم وجيرو بليسو بالله عليكم إيقا نما مسلماتي نكنا أتي والله ربي سين ديس أكسنا قوتي أتي ربي سين أرارم يا أخي تاي أختي تاي أبليسة تاي أبليتي تاي أبو تا دبي كنارا تا ربا غيزان كنا فرينة تقودا تا أهل تيك توك تا وان كان في التنجينا أو بقت دنياكم وآخرتكم دنيا تيسني في آخرات تيسن بليستي جتشخنا انجئنا لا تقولوا انجئنا إيقا ربي سينديس أتي ورى جنتات هاي أبو دايخا فيزا ربي الكافوري تي فيزا دايفري أتي ورى جنتات نما يسي خدويس يسي ورى جنتات حديثك كسيسي بروسي تدي بيأسن ورى قرتي أتي ورى جنتات أتي ورى كنات جوزن قرتي ها بروسي في حديث إن شاء الله بإذن الله برو قرتي دان نجيسه نجيت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته